السلام عليكم البنات. يا اختي هذا الشغل ما بغاش يسالي، انا بعدا تقهرت ما نكذبش عليكم، حتى ما كنقول ساليت عاوتاني كيخرجوا ليا حوايج وحدين اخرين. المهم البنات قبل ما غنجاوب هاد الاخت الله يفرحكم دنيا واخره، اختي راه عندي ال signal، بغيتكم كاملين تهبطوا على داك السهم، جروا حتى الاخر ثلاثة النقيطات بزاف كليكيو عليهم البنات، الله يفرحكم الخواتات. المهم بغيت نجاوب هاد الاخت قالت لي هو اللي كنستعمل ال pack ديال ديرمادوك والريتينول ديالو غزال ما شاء الله بالشهادة ديال الناس. والله البنات البرودويات ديال ديرمادوك الا واعرين ما شاء الله، ولكن خاصك اختي المداومة الا بغيتي النتيجة. راه ما يمكن شي حاجة ما داومتيهاش وما عطيتيهاش اختي الوقت ديالها راه ما عمرها تعطيك النتيجة. هذا البنات ديال ديرمادوك هذا المرطب راه ما شاء الله غزال، كنديروا هذا هو الاول راني درتو البنات على وجهي، عاد كنديروا اختي هذا الريتينول. ها هو الناس اللي كيعانيو اختي من التجاعيد ومن المسامات عندهم مفتوحين، هذا راه كيسد المسامات وفي نفس الوقت اختي كتحاربي التجاعيد. ها هو البنات غتلقاوه في parapharmacie ولا في ال pharmacien، ولكن اختي راه كديريه جوج مرات في السيمانة. ها انت كديري غير شوية، ها هذا راه كافي، كديري غير هكا هكا غيبان لك قليل، هو راه كافي اختي. بالنسبة للاخوات اللي حاملين بعدا اختي منه ما ديروهش، ولا حتى العيالات اللي كيرضعوا هذا اختي ما ديروش، وكنديروه جوج مرات السيمانة. ها انت اختي هذا البنات عرفتي الصباح عرفتي الصباح ملي كتنوضي اختي باش تغسلي وجهك كتلقاه هكا هكا كيشقشق. المهم البنات كثروا ليا حركات explore في هذا الفيديو، الله يسهل عليكم، واللي بغاهم اختي راه غيلقاهم في parapharmacie ولا في ال pharmacien. يلا البنات خليتكم على خير والسلام عليكم.